نحاول بهذا الشكل. هناك من يعتقد أنني ألعب أو أقوم بعمل فيديو للضحك. لا، هذه حقيقة، هذه حقيقة. ما أقوم به الآن هو الحقيقة بالضبط. هكذا أتعامل مع البوردات التي تسقط في الماء البحر أو الواد الحار، أو مثلا هنا مولاي يعقوب ماء كبريتي، يعني حامات مولاي يعقوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا إخوان؟ نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. اليوم جاني واحد الجهاز من مدينة الدار البيضاء، جهاز ايفون 8. المشكلة في هذا الجهاز هو أن صاحب الجهاز دخل بهذا الجهاز في البحر ودخله بطبيعة الحال ماء البحر. سنقوم بفتح الجهاز ومعرفة ما هو المشكل. سنفتح البوكس أولا ثم نتجه إلى فتح الجهاز. هذا هو البوكس الذي أتانا، سنفتحه الآن. طيب، ما الذي سنقوم به الآن وأنا أقوم بفتح الجهاز؟ ما هي الاستفادة التي ستستفيدون منها؟ هو أنه عندما يقع جهاز في البحر أو جهاز في الماء، وكنت ذكرت ذلك عدة مرات، سأعيده مرة أخرى. حاول دائما أنت عندما يدخل الجهاز كيفما كان، سواء ماء البحر أو ماء عادي أو أي شيء، حاول أول شيء ألا تقوم بتشغيل الجهاز، وثاني شيء ألا تشحنه أبدا حتى تعرف ما هو المشكل. يعني حتى تفتح الجهاز و تفتح الجهاز وتنظفه من الداخل. يعني مهما قمت، لا تقول لي روز ولا أي شيء. الروز لن يفيدك بشيء، الروز لن يفيدك بشيء، يعني كن على يقين. هو يعني كاحتياط أولي على ما تفتح. هذه الملحة، الإرساليات المغربية في بعض الإرساليات مثل الشركات الغير، يعني من غير البوسطة البريدة والأمانة، لابد من أن يكون وزن البوكس أكثر من كيلو و200 جرام. نفتح هذا الجهاز. تبارك الله، تغليف هذا اللون. قلت لكم أن لا تقوم بشحن الجهاز عندما يسقط في الماء، ولا بد من فتح الجهاز حتى اللي يشتغل. في بعض الأحيان الناس يقول لك أنا درته في الروز وصبرت يومين أو 3 أيام أو أسبوع وقمت بشحنه وتشغيله فاشتغل الجهاز عادي وهو فرحان، يعني فرح بما عمل وبما قام به. صراحة نكون على يقين حتى لو اشتغل الجهاز مع الوقت سيكون هناك استهلاك للبطارية، ويكون هناك ايفون 8 كما تشاهدون، يكون هناك استهلاك للبطارية، ويكون هناك أضرار أخرى من بينها مثلا مع الوقت مشكلة الإضاءة، مشكلة في التاتش، مشكلة في الكاميرا، مشكلة يعني الأمور التي أو القطع التي تركب بالكونكتور، فيكون على يقين أنها مع الوقت ستتآكل وسيصبح الجهاز لا يعمل، يا إما بصفة عامة أو هناك خاصيات لن تعمل، مثلا كما قلت لكم الكاميرا، مثل السماعة، مثل الشحن، مثل المهم الكثير من الأمور. فلهذا لابد من التنظيف، فتح الجهاز وتنظيفه من الداخل بطبيعة الحال. طيب، أنا سأفتح هذا الجهاز ثم نرى ما هي المشكلة وما هي الأضرار التي حصلت مع هذا الجهاز، وبإذن الله إذا كان فيه مازال روح أو عمر سنقوم إن شاء الله بإصلاحه بإذن الله.
طيب الخطوة الأولى اللي غادي نقوم بها ملي كيكون الجهاز سقط في ماء البحر أو ماء الواد الحار أو ماء فيه الصابون، فهنا كنولي نغسل. أول شيء كنغسل البوردة، نقوم بغسلها بالماء العادي، وغادي ندير أي ليكيد صابون كيف ما بغا يكون ليكيد غادي نديرو. بحال هكذا مثلا، وغادي ندير ليكيد ديال الصابون كما كتشوفوا، يكون ليكيد بحال هكذا. غادي نديرها اوكي هكذايا تيطرغوا مزيان. عندك حاول أن فقط أن تمرر أولا بهذا الشكل كي لا تقوم بتكسير البوردة، يعني ليس ضغط عالي. نعم بالصابون، لأن ماء البحر أو الماء الواد الحار أو مثلا ماء التنظيف الذي يكون فيه مكونات التنظيف، فهنا يكون صعب جدا تنظيفه بالبرودوي خاص كما تشاهدون هكذا. يا سلام الصابون مزيان. غادي تقوم بالتنظيف بهذا الشكل، نحاولوا بهذا الشكل. هناك من يعتقد أنني ألعب أو أقوم بعمل فيديو للضحك، لا، هذه حقيقة، هذه حقيقة. ما أقوم به الآن هو الحقيقة بالضبط. هكذا أتعامل مع البوردات التي تسقط في الماء البحر أو الواد الحار، أو مثلا هنا مولاي يعقوب ماء كبريتي، يعني حامات مولاي يعقوب. وهل يعني هذه الطريقة جيدة؟ نعم جيدة بشكل كبير جدا. وبطبيعة الحال سنمر إلى غسل البوردة، يعني غسل الكارتمير. سنمر إلى غسل الكارتمير بالبرودوي الخاص الآخر، يعني سنقوم بالتنظيف يعني في وضعه في الغسالة، غسالة البوردة. هذه الغسالات هذو يعني يكون عندنا نحن وكذلك أصحاب المجوهرات إلى غير ذلك. هذه غسالة نضع فيها البرودوي الخاص. هكذا جيد. الآن خلاص كل شيء جيد. سأقوم الآن بتنظيفه بالماء العذب كما تشاهدون، بالماء العذب. بهذا الشكل. وبعدها سأضعه في الغسالة هكذا جيد. الآن أقوم بتنظيفه بهذا الشكل. جيد جدا. نعم خلاص قمنا بإزالة الماء. الآن سنقوم بوضعه في الغسالة، ثم بعد ذلك سنقوم بفحص المكونات المتضررة. لاحظوا معي كيف أصبحت البوردة كأنها جديدة، لاحظ معي. نعم طيب سنمر مباشرة إلى الغسالة. غادي نوضعوه في الغسالة وغادي نخليوه يتغسل. عاد بعدها سنضعه في الغسالة، ثم نقوم بعدها بفحص المكونات ومعرفة القطع التالفة وتعويضها بطبيعة الحال وإصلاحه بإذن الله تعالى. بعد التنظيف الآن كما تشاهدون تقريبا القطع فهي جيدة. طيب سأقوم بالقياس، فقط بالقياس لأتيقن هل كل شيء جيد أم لا. أول شيء سنقوم بقياس ريش البطارية. نعم جيد.
جيد. طيب القطع المتآكلة جيد. تقريبا القطع جيدة. ماذا كان لدينا هنا؟ ماذا لدينا أيضا؟ بعض القطع جيد، يعني قيمتها سليمة وجيدة. طيب ماذا لدينا أيضا هنا؟ كل شيء جيد، ولكن مثلا هذا الكاباسيتور أيضا جيد. صراحة كل شيء جيد هنا. نعم، سأحاول تغيير هذا الكاباسيتور. سأقوم بتغييره. هو يعطي قيمة سليمة، ولكن لماذا أريد أن تغييره؟ لإزالة الشك، لأن هذا الكاباسيتور فقيمته كبيرة ويجب أن يكون جيد. وكما شاهدتم فالتنظيف الأجهزة التي تسقط في الماء، هناك خلاف ما بينها وما بين الأجهزة التي تسقط في ماء البحر وماء مثلا الواد الحار أو الماء الواد الحار، أو مثلا الماء الصابون إلى غير ذلك. فهنا يكون هناك اختلاف بطبيعة الحال في التنظيف. وشاهدتم الطريقة السليمة والصحيحة للتنظيف، تلك هي الطريقة الأأمن والأفضل على الإطلاق. نعم، الأأمن والأفضل على الإطلاق. طيب هنا سأقوم برفع كاباسيتور من جهة أخرى ووضعه مباشرة. هذا هو أحد الكاباسيتورات، هذا هو. بطبيعة الحال سنرى هل هناك استهلاك للبطارية أم لا، ثم أقوم بعمل تيست. لأن حتى إذا اشتغل الجهاز فلا بد يجب أن أتيقن هل هناك استهلاك للبطارية، يعني هل هناك سحب بدون تشغيل الجهاز أم لا. لابد من بعض الأمور ربما لن أصورها لأنها واضحة بشكل جيد، لهذا لن أقوم بتصويرها وخلاص يكفي فيها الكلام. جيد. الآن عوضناه بكاباسيتور آخر، وسنقوم إن شاء الله بتجربة الجهاز. قوموا بتجربة هل هناك استهلاك أم لا. أنا شبكته الآن مع الباور سبلاي وسنقوم بتشغيل الجهاز. بسم الله. لاحظوا معي لا يوجد أي استهلاك، يعني أن الجهاز جيد. بقي لنا فقط أن نقوم بعمل تيست له إن شاء الله. سنقوم الآن بتجربة الشاشة. كما تشاهدون شاشته متضررة بشكل كبير، ولكن الكونيكتورات يظهر عليهم أنهم جيدون. طيب على بركة الله. بسم الله.
جيد. بسم الله. نعم الآن الجهاز يشتغل. نعم الجهاز يشتغل، ولكن الشاشة كما تشاهدون فالشاشة لا يظهر عليها أي شيء. ربما تكون من الشاشة. طيب سنقوم بتجربة شاشة أخرى، خليكم معي. طيب سنقوم بتجربة شاشة أخرى. شاشته يعني صراحة يظهر عليه يستحيل أن تشتغل. نتمنى أن يكون فقط من المشكل في الشاشة وليس أيضا مشكل آخر، وإذا كان هناك مشكل آخر بطبيعة الحال نحن هنا لإصلاحه بإذن الله إذا كان فيه أمل أن يصلح. طيب لحظة نترك. بسم الله. بسم الله. نعم الحمد لله. لاحظوا معي أن الجهاز اشتغل. نعم الجهاز هنا اشتغل ولله الحمد. بقي لنا فقط أن نقوم بالتجربة الكاملة، يعني يشتغل، هل يظهر البيانات أم فقط يبقى على أبل لوجو أم سيشتغل أم ماذا هناك. ذلك ما سنحاول أن نشاهد إن شاء الله. نعم الجهاز يشتغل ولله الحمد. نعم حتى التاتش يشتغل. كل شيء جيد. نعم الحمد لله كل شيء جيد. جيد جدا بطبيعة الحال. هذا ما كنا نريده الحمد لله. شاهدتم طريقة الإصلاح، طريقة التنظيف السليمة. ماء البحر يختلف، هو وماء الكبريت وماء الواد الحار، ماء الصابون يختلف عن الماء التنظيف الماء العادي. لهذا الطرق الصحيحة والسليمة هو كما شاهدتم في الأول كما كيفية التنظيف. والحمد لله يعني البوردة والجهاز صاحب الجهاز يعني كل شيء جيد فيه. يلزمه فقط شاشة وربما بطارية، لأن حتى البطارية يظهر عليها يعني هناك وقاموا بتغيير البطارية، ربما تغيرت فيما سبق أم لا. المهم سأتيقن من البطارية إذا كان فيها الروح إن شاء الله أو الأمان إن شاء الله ستشتغل بإذن الله. هذا كل شيء، وأتمنى أن يعجبكم الفيديو. بطبيعة الحال لا تنسوا بعمل المهم تخبروا في راسكم، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.